طبعا البيانات الفصائلية ما بتبدأ إلا بخطابات ثورية ووطنية رنانة. ما خرجنا إلا لنصرتكم، وما خرجنا إلا لحماية هالشعب المكلوم، وأهدافنا كذا وكذا. يا أما بتبدأ بآيات قرآنية مقتبسة من القرآن الكريم، وامتثالا لقوله تعالى كذا وكذا وكذا، وامتثالا لقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كذا وكذا وكذا. كل واحد بوجه الحديث والآية حسب أهواءه وحسب ما بده سياسة فصيله وحسب ما بده أميره، وبوجه الآية كيف ما بده، ومتناسين الشرعيين اللي بقيوا مثل المراهقين وعم يفتوا مثل حسون بالضبط. ما فرقوا عن حسون بفتاويهم المدمية والقاتلة. نسيوا الآية الأهم بالقرآن الكريم عن قتل النفس المؤمنة. بسم الله الرحمن الرحيم: ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. 5 من أشد أنواع العذاب عم تنتظركم يوم القيامة، اللي نحن وكل هالشعب المظلوم المكلوم اللي كل الدنيا عم تسفك بدمه رح نواجهكم إن شاء الله أمام رب العالمين يوم القيامة. لك ما شبع هذا الشعب المظلوم، ما شبع شعب الغوطة، ما شبع من 5 سنين حصار وقهر وذل وموت من الجوع، وما خلص من الكيماوي وما خلص من المجازر بنص أسواقه. ما صفي حدا ما سفك بدمه الميليشيات الإيرانية والروس بالبراميل وبالفوسفوري وبكل الأسلحة القاتلة اللي عم تقتل بهذا الشعب. لحتى تجوا أنتم كمان. المرة الماضية بالقتال الماضي 500 شهيد راح من كلا الفصيلين، من جيش الإسلام ومن فلق الرحمن ومن جيش الفسطاط، 3 فصائل. وهي المرة يمكن هلا صاروا أكثر من 100 شهيد، ومع الأسف كلياتهم من أولاد الغوطة الشرقية، يعني ابن دوما وابن عربين وابن حموري وابن سابا. هدول اللي عم يقتلوا بعضهم، ما ابن الصين وابن روسيا وابن السعودية وقطر جاي عم يقتل بابناء الغوطه. انتم اللي عم تقتلوا بعضكم، انتم اللي نازلين خبطوا صف بعضكم بنص شوارع الغوطه. ولسه بيطلع لي واحد والله تم تطهير مدينه عربين، تم تطهير مدينه مسرابه، تم تحرير. من مين عم تحررها؟ عم تحررها من ابن بلدك اللي طلعت انت وياه بنفس المظاهره، واللي انت كنت وياه بنفس الجبهه من كم يوم عم تقاتلوا النظام بدمشق، وعم تقاتلوه بالمرج وعم تقاتلوه بالمليحه. من مين عم تحررها انت حتى جنابك؟ لمين عم تقتل؟ من هذا اللي عم يفتي لك؟ بس فهموني اي فتوى. كيف انت الرساله اللي بدي اوجهها للعناصر اللي عم تطلع تقاتل، كيف عم تاخذ هاي الفتوى من هذا الشرعي اللي بقي مثل المراهقين اليوم عم يطلع يفتي لك روح اقتل هاد اقتل هاد. صار في اكثر من 600 شهيد من المره الماضيه ولهي المره. قسما بالله عيب عليكم، الله يخزيكم ويستبدلكم مثل ما خذلتوا هذا الشعب وسورتوا. قلبت ضاعت الثوره ما بين خارجي ومرتد وعميل وعلماني وما بعرف شو. ما هيك طلعنا وما هيك طالبنا نحن بالبدايه. لنا 6 سنين عم ندوق اشد انواع العذاب، لكن لحقتوا تنسوا مجزره الكيماوي، ولحقتوا تنسوا مجازر دوما، ولحقتوا تنسوا مليون مجزره صارت فينا بالغوطه الشرقيه، ورحتوا تقتلوا ببعض. مين بقي مسفك بدم هالشعب؟ لك ما لحقنا لسه ننسى الدموع القهر اللي كنا عم نشوفها بالمقاتلين اللي طلعت من الغوطه الغربيه ومن حمص ومن حلب بالباصات الخضر بسبب عدم توحيد الرايه. اللي صار بحلب ما ربى جميع الفصائل لسه، لكن اللي صار بحلب اختلفوا يا اخي. بترتفع رايه لا اله الا الله البيضاء ولا السوداء، ولا بترتفع رايه الثوره، ولا بترتفع رايه الزنكي، ولا فاستقم، ولا ما بعرف مين هذا الفصيل من العفاريت الزرق بترتفع رايته. اخر شيء طلعت كل الرايات ما وحدتهم دماء الشعب، وما وحدتهم كل هالقتل اللي صار بحلب، وحدتهم الباصات الخضر وطلعوا برا حلب لهون. هذا اللي صار بحلب، هذا اللي صار بفصائل حلب. آخر شيء بعد ما اختلفنا على أي راية بترتفع، راية مين ارتفعت؟ انغرست راية الروس وراية النظام السوري بنص ساحات حلب. هيك نحن بدنا؟ مشان هيك طلعنا؟ ما بعرف شو بدي احكي، هي الشرعيين وهي القادة اللي بقيت مثل الأولاد، وهي الفصائل اللي بقيت مثل الضراير ومثل الكنة والجارة. قسما بالله عيب عليكم، استحوا بس من دماء الشهداء اللي وعدتكم انكم تكملوا هذا الطريق وحيدتوا عنه. ما بعرف شو بدي احكي اكثر من هيك. انا بالنهاية ابن الغوطة صح، بس بعيد عن الغوطة، لكن عم بحكي من قلب محروق. انا واحد من هالشعب فاير دمي ومشفق على اللي عم بيصير، لانه قسما بالله اكبر معيبة يصير فينا هيك. حبيت اوجه هاي الرسالة على انه تلاقي مين يسمعها ومين يعتبر، وعلّه انه نلاقي عائل واحد يطلع يوقف هذا الاقتتال ويوقف هذا الدم اللي بالغوطة الشرقية. لانه اذا ما توقف هذا القتال مع الاسف الكراجات تبع العباسيين كنا عم نهاجمها من كم يوم، والباصات الخضر عم تستناكم لا تطلعوا على الشمال. هاي هي النهاية بس.